بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات رسالات الله ويخشونه ولا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. آمنت بالله صدق الله